يا شعب مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. يا جيش مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. يا أهالينا في مصر أنتم في رباط إلى يوم القيامة. مشاكل الطرق في مصر مستمرة وبشكل كبير وبتتنامى بشكل كبير. اتكلمنا فترات طويلة عن عدد من الطرق، ودايما من الحاجات المعروفة والمسلم بها واللي احنا بنسلم بها ان التطور في قطاع النقل في مصر هو باقورة العمل الناجح للحكومة المصرية. وهذا العمل ظهر مع تولي الفريق كامل وزير مقاليد وزارة النقل، وجهد مشكور جدا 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 على النقلة الكبيرة جدا في مختلف وسائل النقل في مصر، سواء عن طريق القطارات وتجديد السكك الحديدية وعمل طرق جديدة في كل أنحاء الجمهورية بتساعد على زيادة الاستثمار وبتساعد على زيادة الإنتاج، وبتحاول كمان بتسهل انتقال حتى جنودنا حتى للأماكن الصعبة زي سيناء وكده. إقرار بجهود الدولة المصرية في تطوير قطاع النقل، لكن في هناك بعض الطرق الجديدة والمهمة واللي الدولة صرفت عليها مبالغ كبيرة جدا، واللي بتحتاج ان احنا يعني دايما عملية الصيانة او عملية التطوير او عملية الاصلاح. من الطرق اللي انا بتكلم عليها هي موضوع طريق المنصورة جمصة، واللي انا بشوفه انه بيحتاج الى قطار بشكل كبير جدا. واعتقد ان انا يمكن دي رابع او خامس مره اعمل فيديو عن موضوع قطار المنصوره جمصه، لان هناك جامعه الدلتا والمنصوره الاهليه، الجامعه الاهليه، جامعه حورس، هناك عدد من المدن السياحيه الكبيره جدا، مصيف جمصه، كم سكان غير طبيعي محتاج او في امس الحاجه الى قطار سريع يوصل الى جمصه مرورا بملاس. موضوع في منتهى الاهميه. لكن بالنسبه لموضوع الطريق نفسه، الطريق اللي هو البري بتاع العربيات، طريق كويس، طريق جميل، والدوله عملت فيه شوط كبير جدا جدا، لكن نحتاج من النواب بتوعنا ان الطريق يتم انارته. ادي واحد. الحاجه الثانيه، الطريق فيه عدد من الاصلاحات الكبيره جدا واللي هي الملفات دي بشكل كبير جدا. الطريق جنب المدن السكانيه او القرى بيبقى ضيق جدا، وبيبقى فيه تكاتك، وبيبقى فيه تروسيكلات، وبيبقى فيه عربيات كارو، وده امر صعب جدا جدا وبيسبب في حوادث كتيره جدا. في البحث العلمي هناك ناس بتدرس عدد الحوادث، اماكن الحوادث، وبتعمل احصائيات، وبناء عليه بتحط حلول. يعني انا مثلا اشوف عدد الحوادث قد ايه، اكتر حته بتتعمل فيها حوادث قد ايه، وبناء عليه اعرف ان الحته دي فيها المشكله. ومن الواضح ان الاحصائيه الموجوده في طريق بالاس جمصه او المنصوره جمصه كبيره جدا. طيب، وانا مسلم تماما التسليم بالظروف الاقتصاديه اللي بتمر فيها الدوله، لكن لازم يكون في حلول، وحلول جذريه، وحلول مهمه جدا جدا تبقى خارج الصندوق لعلاج هذا القطاع، مش في طريق المنصوره جمصه بس، ولكن في طرق كثيره جدا او في كل قطاعات مصر. وهو الحل من وجهه نظري هو دور القطاع الخاص. القطاع الخاص قادر على انه يدخل وبشكل شديد جدا جدا وبدون تكلفة على الدولة المصرية، بمعنى ان هيتم طرح الموضوع للمزايدة، ان شركة او شركات او عدد من الشركات تتولى مثلا طريق في حدود مثلا 70 كيلو، 50 كيلو، 60 كيلو، زي ما يكون. هذا الطريق يبقى مسؤول عن الصيانة والتطوير والإصلاح لمدة مثلا 20 سنة أو 25 سنة من شركة معينة، في مقابل عدد من الامتيازات بالنسبة للشركة، ودون تحمل الدولة المصرية أي مبالغ. وبالتالي الموضوع هيبقى سهل جدا بالنسبة لنا، بمعنى أن أنا لو جبت شركة مثلا، أي شركة خاصة، واديتهم طريق المنصورة جمصة، الشركة ديت تتولى بشروط، مثلا هتعمل الإصلاحات، التطوير، حرم الطريق، التأهيل، الحفر اللي ممكن تحصل، الحوادث، غير كل الحاجات اللي ممكن تحصل على الطريق. في مقابل ان انا مثلا اديت لهم مثلا عدد من الاستراحات، عدد من الاماكن على الطريق، على جوانب الطريق، يعملوا فيها استراحات بشكل مجاني او بنسبه معينه الدوله تاخد منهم فلوس برضو كمان، وممكن اسهل لهم في محطات بنزين،
او او اي حاجه، محطات بنزين، محطات غاز، كافيتريات، عدد من الحاجات دي، في مقابل ان هم يبقوا مسؤولين على الطريق ده لمده مثلا 10 او 15 سنه. وبالتالي هيبقى في جهاز رقابي من الدوله او تابع للهيئه العامه للقوات المسلحه، الهيئه الهندسيه للقوات المسلحه، او زي ما الدوله تشوف، هيبقى مشرف على الشركات ديت وتشرف على الطريق ده بشكل واضح وبشكل صريح. في حاله مخالفه الاتفاق ده يبقى في بنالتي، يعني يبقى في عقاب او يبقى في جزاءات توقع على الشركه دي. وبالتالي يبقى احنا طلعنا الدوله المصريه من المنظومه تبقى لها دور اشرافي. لكن كون ان انت تتحط الدوله في جمله مفيده في كل حاجه، رغم ان هي بتشتغل بايدها واسنانها وبكل امكانياتها في وسط ظروف صعبه، اعتقد ان ده ظلم حتى كمان للحكومه. لكن في نفس الوقت الحكومه مطالبه ان هي تدور على افكار بره الصندوق، ان هي تقدر تخدم المواطنين بشكل كبير دون المساس بميزانيه الدوله. اعتقد ان الاقتراح ده نداء لكل نوابنا، نداء لكل مرشحينا، ارجوك خدوا الفكره ديت من حد بيحب البلد دي قوي وبيحب البلد ديت بالفعل، ونفسه انه يفيد بلده بكل ما يملك، بفكره، بمعلومه، بحكمه، بنصيحه، بخبره، باي حاجه. الموضوع ده مهم جدا، والكلام ده يطبق على كل القطاعات، مش قطاع النقل بس، لكن اما وانه قطاع بيمس حياة ناس كتيرة جدا وأرواح ناس كتيرة جدا. فأتمنى موضوع القطار الأول. 2، الطريق البري يتم إسناده لشركات خاصة مقابل امتيازات يتم منحها للشركات ديت، وبالتالي يبقى الدولة المصرية نجحت نجاح كبير جدا جدا في تطوير شريان بيخدم عشرات الآلاف من المواطنين في محافظة الدقهلية ومحافظة كفر الشيخ ومحافظة دمياط. في النهاية بشكر حضراتكم شكرا جزيلا، وأتمنى أن الفكرة تنال إعجابكم، وان الفكره يكون لها مردود ايجابي، واحنا ما نكونش بنتكلم بس. يعني النائب او المرشح اللي بيسمع الكلام ده اذا لم تاخد كلامي وتاخد فكرتي على محمل الجد، طب انا اقول لمين؟ هل مطلوب مني ان انا اجي لحضرتك واتحايل عليك واقول لك والنبي عشان خاطري معلش شوف الكلام ده؟ يعني اعتقد ان من الوطنيه ان انت لما تسمع فكره لحد او طالب او شاب او خدها ونفذها. تحياتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.